يا هلا ويا مرحبا، يا مرحبا مليون فيكم في Craft the. ها شو طايح من هني؟ Craft the World. شو مستوي؟ انت وين رايح؟ انزين، اليوم شغلتي اليوم انا في الحلقة هاي بس ابى اسوي مزرعة مرتبة، والمزرعة ابى اسويها في مكان قريب من القاعدة مالي. شفت احنا بس ابى اسوي شيء هني. انا بسوي ال pit هذا لازم اسويه حتى لو ما بحطيه، حتى لو ما بحطيه. بحطي ال pit هذا عند المزرعة. صح، نحط ال pit عند المزرعة. ليش ما نحط عند المزرعة؟ هاي الفكرة الحالية، هذه الأفكار، هذه الأفكار. خلاص خلاص، الطريق إلى المزرعة، الطريق إلى المزرعة، الطريق إلى المزرعة. زين، عندي موارد وايد ترى. ال mob هذا اضطر، ال mob اللي طحت عليه it's lucky mob الصراحة، وايد حلو ال mob. في حد idle not working؟ لا ما في حد not working. بنقهر يوم اشوف ما حد ياس يشتغل. خلوني يذبحون هذا، القتل له أولوية في اللعبة. انزين الحين شو قلنا نحن؟ جالس تري، انا بعدني ترى تريت شوي وقلت ببدا الحلقة لين انا اسوي المزرعة، قطعة من المزرعة. هذا هو. انزين خلينا نسوي craft عيل. نحن نبى الحين craft حق منو؟ مش جبن طبعا، مش جبن، تقول جبن craft عقب الله اضربكم على السخافة، اضربكم ثم وهكم. ثلاثة وعندي واحد، ابى واحد غير، والواحد الغير بيني من ورا منو؟ هذا الخروف بيني. لحظة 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 لحظة، توي ذكرت شيء. أنا عندي ال trap لازم أحطيه تحت على أساس إني ما أنسى. بحطيه مكان الأكل حاليا. okay، أبى أراويكم شو ترتيب المزرعة الحين. مش مزرعة واحدة ترى، لازم أسوي أكثر من مزرعة عشان تضبط منو الأمور عندي. ويبالهم دق هاي بعدها ماي. okay أنا أقول لكم، أي واحد شل الصوف؟ شله؟ thank you. شلوا الشراء لو سمحتوا. زين، محتاج 1 more fence، محتاج 1 more fence. okay، حق شو؟ حق اني ابدا. لحظة، let's see، خلنا نشوف. شوف كنت اسوي عربي انجليزي، شو السالفة؟ شو السالفة؟ ترى عربي انجليزي مو بزين، مو بزين، مو بزين. والله اني جايب العيد تراني اليوم، جايب العيد من بابه ومضيع ال fence هذا. بس هذا بعد واحد. شوف كل 5 fence، قاعدة ذهبية تقول 5 fence من هذا شو بيسوي لنا؟ بعقب بحط ال trap براي. 5 fence مفروض يسوي لنا. صدق شو السالفة؟ under attack. Okay، 5 fence يسوي لنا مزرعة واحدة. هاي قاعدة ذهبية حق Craft the World، مور World، Craft the World. خليني اسوي fishing هني، لحظة fishing. خلني اسوي، لا ما بسوي الدرجة مرة هني، no way مستحيل. يستوي اصيد هذا؟ لا ما يستوي. Okay تعال اصيد هذا السمك كله. عندي كم واحد مال fishing عندي انا؟ اكثر من واحد. هي اكثر من واحد، بس هذا درب الردة بيكون ترى خايس. فشو بسوي في درب الردة على اساس ما تلعوز في ال map هذا؟ Okay ممتاز. هذا شكله ايوه ياب سمك. بشوف براعي لين يخلص fishing هني. حطي له portal ثاني. بس ابغى يزخ السمك اللي هني. ايوه ايوه بعد واحد. تعال على اساس نلفل منو؟ نلفل الاكل في دربنا. fence بعده قاعد يستوي يعني. ف انا لفلت هذا خلاص ما ب fishing، غيرت رايي. خلينا نسوي هذا، نشيل هذا. والحين عندنا ضرابة. يلا سلحتي عادة تكفيني. لحظة، في حد مو بلابس شي. Okay بيموت، بيموت بيموت بيموت. يو الكلب بيساعدنا ولا ما بيساعدنا؟ ما ظني. بيقدرون على هاي. إذا هذا تم بروحه بيعقونه. لكن هذا بيسوي لنا ازمة شوي، فلازم نعقه. خلينا نعق هذا بسرعة. okay، ونعق هذا عقب. اخ، عشان كذي قلت لكم ابى tank. شوفوا tanks وايد مفيدين ال tanks. يعني هاي الحين warrior قدام، بس محتاج range بعد. الحين خلهم كلهم يجون يضربون مع هذا. خيك ايه المجرم، لا تم تشوته، والله يشوت حيوان. عمال مالي، شوفوا range ورا، يبالي range بعد واحد ثاني. لا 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 لا، لا بشوتك يا غبي. بس هذا بيذبحه على الاغلب ترى لو صار فوق توهق. okay انا تلعوزت الحين، توهقت. كلهم low HP بيتمون يشردون. ترى يروم يذبحه، بس هو جبان على فكرة، بس هو جبان شوي. okay تم واحد. اذا شوي يشدون حيلهم ترى بيذبحونه. انا ما عندي مشكلة تموتون ترى، والله بيدمر البيت، بتقوموا غصب. شوفوا منو تمطر ينشير مرة ثانية. انبسطين راقدين، وذاك قاعد يكسر الباب. والله ذاك مغفل اكثر عنكم. اظن نجينا، بس نجينا ما تكفي ترى. النجاة بروحها ما تكفي، لأن لازم بنشم رقاد بعدين بيتفيقولك. انت خليك واقف، ما بيختفي مع الشمس هذا، المفروض يختفي صح؟ والله غبي غبي بالقوة. لا خله ارقد ارقد، نشوف بسرعة. اختفى خلاص مع الشمس. في واحد عندي ما عنده سرير. لحظة، شو عندي السراير الجديدة؟ انت محظوظ، انت بسوي لك سرير super deluxe رقم 1، بس بتعيش في الطابق الثاني تحت. شوي درب لين غرفتك. نحطي مكان fence، نحطي هذا هني، ونرد ننزل ال fence مالنا. بس ليش الحين؟ okay 5، محتاج 5. حط لك سرير، سرير ارقد. مسكين من الصبح ترى مش قادر يرقد. ها اكل عندهم ولا ترى خلص الاكل؟ لا okay الاكل موجود، الاكل تمام. رقم 1. بنحط بت وين؟ هني. هني بسوي المزرعة داخل محيط البيت، وبسكر الباب هني نفس ما سوينا قبل. وابى شو؟ ابى باب ثاني. باب البيت بيكون في الاثاث طبعا. وين باب البيت؟ هني بيكون. نبى قفل، قفل. خلنا نسوي لنا كم قفل؟ 4. والباب هذا انت 1 2. okay، ونسكر المكان هذا. البيبان ننزلهن مكان الجسر. جسر مو بستعمله الحين، جسر كفاني وزيادة. انا سويت اصلا الجسر اكثر بشكل عام حق شو؟ وين البت مالي زين؟ ابى البت مالي وينه؟ ابى البت، وين البت مالي اللي بيحمي المزرعة داخل؟ طلعوا لي goblins. بدقهم كلهم دق ماله. ترى انا قوي الحين. اقول هجموا على ال base مالهم. شوف مسخرون او انه مليون. لحظة، craft نبى damage plus 20، نبى ريش، نبى هذا، نبى resin. كم حبة؟ 40 حبة. بنسوي لها كود. من تجهز عندنا المزرعة؟ لحظة. Until my turn.